salaamaaleykum mbokk taaliba yi man Sëñ Xaadim Kenn maa ngi leen yëgal wàccaay màggal 18 safar 2024 bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana waslatina ilayka muhammadika aljamil madhu nabiyil muntaqa zarin ila bayti ilahi nnaasi wahibil ila madhu nabiyil muntaqa zarin ila بيت إله الناس واهب الإله هب النبي لإله سوى زاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدر لنا غلاه محمد فضل يفوق تسنيا وفاق جمعا والغدا يا مغنيا درجة المختار هب المرسلين بيعتلاء درجات الرسل كل نبي ورسول يتبه خلف وسيلتي هو المتبه أحمدنا الماهي ما ساء ولي سوانا ساق من أساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افتراء مدى لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلاما يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة لم يهف كون المدح والهب إلى روضته والبيت زادا وإلى لم يهف كون المدح والهب إلى روضته والبيت زادا وإلى وعلى آله وصحبه وهب لها من هذه العروف ما يلد في مكة والمدينة بلا عافة ولا كدر آمين يا رب العالمين واجعل هذه أبيات زادا مبالغا يا قادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على ساكنها أفضل الصلاة وأنما تسليم آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.